بدي أسألكم سؤال وكل واحد بده يجاوبني بس باللغة العربية الفصحى. ماذا سوف تفعل اليوم؟ سوف ألتقي بأصدقائي وأتناول الغداء معهم. سوف أحتفل في بيت لحم. روح أنام. سأذهب مع أصدقائي على مطعم. مطعم. سوف أتناول الفلافل. سوف أشتغل. سوف نتسكع مع الأصدقاء. سوف نلتم مع العائلة. هي سوف هاي جايبة أجل الدنيا. طالعين احنا كنا اليوم معطلين عن الشغل. باللغة العربية الفصحى. بدي أروح مع أصحابي أروح فكرش بسرعة. سوف أذهب كي أبيع الذرة. نحتسي الكحول. بنلفلف، بنشوف الشجرة، بنشوف البطرة. باللغة العربية الفصحى. سوف نذهب لتناول الغذاء وبعدها سؤال الشعب الجعان كله بده يتغدى اليوم. طيب ما أفعله كل ليلة؟ ماذا تفعل كل ليلة؟ أغزو العالم. لا أدري. سوف أقوم برسم البسمة على وجوه الأطفال. سأبقى في العمل. نذهب لنأكل بيتزا. سوف نتعشى بعد العشاء. بعد العشاء. يعني لهلا ما بعرف. اللعب مع أولادي ومشاهدة التلفاز ومن ثم أخلد إلى النوم. ولا شيء. لا يوجد مشاريع أو مشاريع الآن. سؤال وتجاوبني باللغة العربية الفصحى. تمام. ماذا حلوة. للشغل. إلى العمل. حط راسي بنا. تمام. هذا باللغة العربية الفصحى. طب باللغة العامية أين سوف وين راح تقعدوا؟ أعتقد سأمارس بعضا من الفيفا على البلاي ستيشن. أحتسي الطعام تحتسي الطعام وتأكل الشراب. بس أفهمتني يعني حاولت أوقعك باللغة العربية الفصحى ما زبطتش. تمام أوكي؟ أوكي. شو الأوكي العربية الفصحى؟ أيوة كاتك. أنا مش نسيب. سنحتفل بالميلاد. سوف أفعل في الشغل. يس. نعم. سوف أشرب الكوكتيل. أصلا سؤالك غلط أول شيء. شو بدك تسمي حالك؟ مش عارف ممكن أكثم هيك. شو هو؟ أكثم. أكتم الله أنفاسكم. حبيبي تسلم. بالليل؟ نعم. أوكي. يا إيش هاي؟ راح أروح البيت. العربية الفصحى. اوكي. ماذا تعمل؟ ماذا تفعل في يعني بطلت اعرف احكي ضيعت. هادي 10 هي بلش. اسمع كل يوم احنا بنلتقي على مدة 3 ايام هون بتطلع عربي هيك. يعطيكم العافية. ليش هربت؟ سؤال على السريع. انا واقف على الصيد هذا. الحكومة بتحكي لي كل اللي بيطلعوا بهربوا غاد. كل هيك بفرح إنه مناسبة حلوة. ما بينتوش شباب والله. بنروح نعيد على الأقارب ونحتفل بالعيد. هاي باللغة التلحمية. إلى المنزل لنقابل العائلة الكريمة. فرض انت كلهم بدهم ياكلوا. وين تبع البلاي ستيشن؟ يعطيك العافية زلمتي. فيفا الليلة. لا أدري كيف أتكلم. العربية الفصحى. احكي لي إنجليزي بحكي. تحكي شهرت. كله هذا مسجل عليك. لا انا هيك بطلع مصاري ببتز الناس بعدين. انت فاهم شو بقول لهم؟ يا بحط المقطع هذا يا بتدفعوا لي. عرفتوا كلكم شو السؤال؟ تمام. شو الجواب؟ الغربية فقد احتفلنا معهم. ضيعتونا هيك شوي حبة. غربيين وشرقيين لما بيجتمعوا مع بعض بصير في عيد. شو بتحكي؟ لغة عربية فصحى. لا غربيين وشرقيين يجتمعون مع بعض بصير في عيد. فحصت لغة عربية كيف بتتجوز. تأمين ترخيص. سوف تذهب في مشوار. طيب وبعد ذلك أعود من المشوار. تعود من المشوار. فيش مخ. وأيضا سوف أذهب للأكل. سوف تذهبين للأكل؟ مش الأكل اللي بيجيكي؟ أوكي تمام. وجاوبني باللغة العربية الفصحى. أوكي. ماذا أوكي. على هذا قدام الكاميرا. طيب. بالواقع شو بدك تسوي الليلة؟ شو بدك في ربي؟ أنا فهمت حبيبي. سنحاول السيطرة على العالم. كل عام وأنت بخير تمارا. روحي خلص روحي. تأسف أنا. روحي. شكرا.